السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي فسر حلمك مع علا. أتمنى أن تكونوا بخير دائما يا رب العالمين. أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية عيد الأضحى في المنام. الرؤية بالنسبة للرجل هي رؤية بتدل على النجاح بالنسبة للرجل، وعلى تخطي الصعوبات، وعلى سداد ديونه، وهو شخص بيلتزم بوعوده. رؤية عيد الأضحى والتكبير في منام الرجل بتدل على أنه قادر على تخطي الأزمات، وأكل لحم عيد الأضحى في المنام الرجل بتدل على إنفاقه مال حلالا، والمعايدة على زوجته في منامه في عيد الأضحى المبارك يعني إسعادها والاهتمام بها. ورؤية الاجتماع مع الأهل في عيد الأضحى المبارك في منام الرجل يعني بتدل الرؤية على حدوث مناسبة سعيدة لهذا الرجل قريبا بإذن الله. بالنسبة للبنت العزباء، الرؤية مبشرة لها بنهاية أحزانها وأنها سوف تحصل على الوعود، ورؤيتها بأنها بتشتري خروف لعيد الأضحى المبارك هي الرؤية بتدل على حل مشاكلها. وسماع تكبير عيد الأضحى في المنام للبنت العزباء بيدل على سمعتها الطيبة، وبتدل على أن أعمالها صالحة هذه البنت. بالنسبة للسيدة المتزوجة، رؤيتها لعيد الأضحى في منامها بتدل على الرزق القادم إليها، وخاصة إذا رأت أنها بتذبح الخروف أمام بيتها في المنام. رزق وفير وهناء في العيشة بإذن الله، وصلاح الأحوال، ويدل على الأمان والأمن في بيتها من كل أذى بإذن الله. هي الرؤية بشكل عام للسيدة المتزوجة بتدل على البركة والخير على أهل بيتها، وتدل على الأمان والأمن وحل الخلافات. وزيارة الأهل في عيد الأضحى في منام السيدة المتزوجة بتدل على حصولها على السعادة والتوفيق في حياتها القادمة بإذن الله. بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة، هي الرؤية تعني لها التغيرات في أحوالها للأفضل بإذن الله، وسماع تكبير عيد الأضحى من المسجد في منام السيدة المطلقة أو الأرملة يعني حصولها على الطمأنينة والراحة في حياتها والاستقرار بإذن الله. تدل أيضا الرؤية على حصولها على ربح وتيسير في أمورها بشكل عام. الرؤية بالنسبة للمطلقة والأرملة المعايدة في عيد الأضحى المبارك يعني إصلاح العلاقات مع الشخص. بالنسبة للمطلقة ربما بيكون إصلاح العلاقات مع الزوج السابق، وبالنسبة للمرأة الأرملة يعني إصلاح العلاقات مع الشخص الذي بيوجد فيه خلاف معها، يعني سواء مع الأصدقاء مع الأهل. الخلافات سوف تزول على خير بإذن الله. بالنسبة للمرأة الحامل، رؤية عيد الأضحى في منامها يعني التخلص من تعب الحمل وتتم عملية الولادة على خير وسلام بإذن الله. رؤية التكبير يعني سماع البشارة بتفرحها كثيرا هذه المرأة، ويعني الشفاء من الأمراض. تدل على أيضا على تلقيها المباركات وبمولودها الجديد بإذن الله. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد أفادكم. لو مش مشترك في القناة من فضلك اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.